لو مريت جنب شخص بيلحم حديد بالشارع حاول لا تتطلع بشكل مباشر عليه، لأن الضوء القوي الصادر عن اللحام بيصدر أشعة فوق بنفسجية مؤذية للعين، والتعرض لإلها حتى لو لفترة قصيرة ممكن إنه يؤدي إلى حرق سطحي بالقرنية، بنسميه ويلدنج كيراتوباثي أو التهاب القرنية الضوئي. لكن غالبا أنت ما رح تحس بأعراض مباشرة لإلها، إنما بعد ساعات وممكن حتى وإنت نايم تصحى على ألم شديد بالعين، دموع مستمرة، حساسية شديدة للضوء وما تقدر تفتح عيونك. والأشخاص اللي بيلحموا بيعرفوا تماما هاي الأعراض، بس الحمد لله رب العالمين مع العلاج هاي الأعراض بتختفي خلال ساعات. بس المهم إنه إحنا نلتزم بأسس الحماية والوقاية، خصوصا إذا كانت هاي مهنتك.